لو سألتك الآن ماذا تعرف عن ولاية بنسلفانيا الأمريكية، ستجيب أنها أمريكية أو أن جامعتها هي من الأشهر في العالم. لكن ماذا لو سألتك عن نووي بنسلفانيا؟ حتما لن تسمع عنه من قبل، أو أنك لم تعرف الحادثة بالضبط. يمكن القول أنها تشيرنوبل الأمريكية التي لم تحدث. نووي كاد أن يؤدي بحياة مليوني إنسان، وكاد أن يتسبب بموت عابر لآلاف الكيلومترات. 3 مايل آيلاند، الرعب النووي. منذ سقوط القنابل النووية الأمريكية على اليابان في الحرب العالمية الثانية، كانت واشنطن ترى نفسها سيدة العالم النووي، فهي أول دولة تطلق قنبلة نووية أمام العالم كله، وفي ذات الوقت لديها التقنية والإمكانيات اللازمة لاستخدام الطاقة النووية في مختلف المجالات. قوة وطموح دفع الولايات المتحدة للتوسع أكثر في المجال النووي، إن كان لأغراض سلمية أو لأغراض عسكرية، لكنها أطلقت الشرارة وانطلقت في الطاقة الأقوى في الكوكب. كان من بين المشاريع الكثر التي نفذتها هي محطات الطاقة النووية لتوليد الكهرباء، والتي في الواقع خلقت فارقا واعتبرت اختراعا هائلا بالنسبة لكل دول العالم. وعلى الرغم من علم واشنطن أن لتلك المحطات عواقب، لكنها استمرت فيها حتى وقع ما وقع وجاءت الكارثة. يعرف العالم الحادث الأشهر أو الكارثة الأشهر نوويا، وهي حادثة تشيرنوبل في أوكرانيا، والتي كانت تحت حكم السوفيات عام 1986. لكن قبل تلك الحادثة المأساوية وقعت حادثة في قلب الولايات المتحدة، كان من الممكن أن تكون عواقبها أبشع وأصعب، ولا يمكن للإنسان إصلاحها أبدا لولا التدخل السريع. ومع هذا تركت الكثير من الآثار المستمرة. فما هي التفاصيل؟ الزمان 28 من مارس عام 1979. المكان ولاية بنسلفانيا الأمريكية، منطقة هاريسبورغ. الحادثة تسرب للغازات المشعة محتمل. تحديدا في الساعة 4 صباحا بتوقيت واشنطن، تم إيقاف المضخة الثانوية في محطة 3 مايل آيلاند. ذلك الإيقاف أدى لتوقف دوران المياه في المفاعل، ما أدى لارتفاع درجة حرارة المفاعل بشكل كبير، لتدق صافرات الإنذار. كارثة ثانوية قد تحدث. كان من الطبيعي أن تنطلق مضخات الطوارئ الثانوية عند الإنذار، لكن ذلك لم يحدث بسبب خطأ حدث أثناء إصلاحها قبل الحادثة. الفنيون الذين نفذوا الإصلاحات لم يفتحوا صمامات الضغط، لذلك لم تستجب كما يجب أن يكون. بدأت بعدها صمامات الأمان بالعمل لتطلق البخار والماء من المفاعل، لكن مع وصولها للوضع العادي لم يتم إغلاق الصمام، ما أدى لتسرب المبرد داخل المبنى في المحطة. المشغلون للمفاعل لم يكشفوا كل تلك المشاكل لبعد 2.5 ساعة، وحينها كان الماء المغلي والبخار قد تسرب للمبنى بشكل كبير. اعتمد بعدها المشغلون على بيانات المستشعرات بالمحطة لينجحوا سريعا بإغلاق مضخات الطوارئ التي تضخ المياه للمبنى، لكنهم لم يسيطروا على الوضع بالكامل حتى اليوم التالي، حيث أغلقوا الصمام الكهرومغناطيسي للضغط ونجحوا ببدء التبريد القسري للنواة، لكن الهيدروجين تراكم في المبرد، بالإضافة لتلوث المحطة بالكامل بشكل كبير. وهي عملية استمرت حتى الأول من أبريل حتى انتهت وعادت المحطة سليمة من جديد. ولكن هل انتهت الحادثة إلى هنا؟ بالطبع لا. التسريب الذي حدث وصل لعدة كيلومترات حول المحطة، خصوصا أنها رمت بعض النفايات النووية خارجها خلال الحادثة، ما أدى لتسرب الإشعاعات للمنطقة، كما أن الإشعاع الزائد من أنبوب التهوئة في المحطة أرعب السكان، حيث أدلى حينها حاكم الولاية ببيان للإخلاء الطوعي لكل من النساء الحوامل والأطفال. وعلى الرغم من تراجعه عن ذلك البيان بعد ساعات قليلة،
لكن أكثر من 600 ألف مواطن كانوا قد قرروا مغادرة الولاية خوفا على حياتهم. وتشير الأرقام إلى أن 200 ألف منهم غادروا بالفعل بسرعة كبيرة، ولم يعد بعضهم إلا بعد مرور أيام، وذلك بعدما زار الرئيس الأمريكي حينها جيمي كارتر المحطة بنفسه. ففي حال حدوث التسرب أو انفجار ما بالمحطة كان من الممكن أن يتسبب بوفاة مليوني شخص، وأن يمحي مساحة شاسعة من المنطقة ويجعلها غير صالحة للعيش أبدا. استغرق تنظيف المحطة بالكامل سنوات طويلة، وتم إنفاق أكثر من مليار دولار على حالة الطوارئ التي عاشتها، كما أجبرت المحطة على دفع تعويضات بملايين الدولارات للمواطنين الذين انقطعت عنهم الكهرباء، وتسببت الحادثة في هلعهم وانتقال بعضهم. وتوصل الخبراء الذين حققوا في الحادث إلى أنه على الرغم من أن تعطل المعدات كان السبب الرئيسي للحادث، إلا أن عدم الاستعداد لحالات الطوارئ أدى إلى عواقب وخيمة، وتلك كانت ضربة قوية للصناعة النووية الأمريكية حينها، وأجبرت واشنطن على إعادة ترتيب أوراقها في هذا المجال. فمنذ وقوع الحادثة انخفض بناء المحطات النووية في الولايات المتحدة، كما تم سن العديد من القوانين الجديدة التي تهدف لجعل توليد الطاقة النووية أكثر أمانا. عادت الوحدة الأولى في المحطة للعمل من جديد عام 1985، لكن المفاعل TMI-2 الذي يعتبر الأقوى والأكبر ويمكنه تحمل اصطدام طائرة فيه دون أن يتأثر لم يعد للعمل أبدا. وتحولت تلك المناطق المغلقة في المحطة مع مرور السنوات إلى وجهة لمحبي السياحة السوداء بعدما فتحتها السلطات للجماهير. وفي 20 من سبتمبر عام 2019 تم رسميا إغلاق محطة 3 مايل آيلاند إلى الأبد، وذلك بعد مرور أكثر من 40 عاما على الحادثة، لتطوى معها قصة الحادثة التي أرعبت أمريكا كلها. لكن ذلك لا يكفي بالنسبة للسكان المحليين، فعقب الحادثة وبشكل متكرر قالت لجنة التنظيم النووي الأمريكية أن الحادثة لم ينتج عنها أي حالات وفاة، لكن المنظمات والسكان ينفون تلك البيانات بالكامل. كما تؤكد السلطات أنه وبعد الحادثة لم يكن هناك أي ارتفاع في أرقام السرطان أو حتى الأمراض المرتبطة بالإشعاع، وهو أمر ينفيه السكان أيضا. ويؤكد بعضهم أن المنطقة لا زالت تعاني حتى اليوم. فقبل إغلاق المحطة بالكامل كان السكان يحتفظون بحبوب يوديد البوتاسيوم، وسلطات الجزيرة تحتفظ بغرفة عمليات الكوارث، والتي كانت مزودة بطرق الإجلاء السريع التي تحدث باستمرار لتوضح أي شارع يكون خاضعا لأعمال حفريات أو إصلاح. يضاف لذلك أن دليل الهاتف المحلي استمر بإصدار طرق وسبل الإجلاء السريع في حال حدوث كارثة نووية، خصوصا وأن المفاعل على الجزيرة كان لا يزال يعمل ويزود 800 ألف منزل بالكهرباء. وبقي أيضا يبث القلق بين أهالي الجزيرة التي كانت السلطات تؤكد لهم سلامة المنطقة والمحطة، لكن الواقع كان يقول عكس ذلك. حادثة 3 مايل آيلاند غيرت نظرة العالم كله نحو الطاقة النووية، وذلك بسبب السلامة والطوارئ والكوارث التي قد تنتج عنها تباعا، حيث دفعت واشنطن لتخفيض عدد المحطات، كما سحبت العديد من الرخص التي كان من المفترض أن تطلق محطات جديدة نووية لتوليد الكهرباء، وأعادت حسابات بعض الدول التي كانت تنوي إنشاء مفاعلات للطاقة النووية. وجاء بعدها ب7 سنوات الحادثة الأكبر والأشهر في العالم، وهو انفجار مفاعل تشيرنوبيل المأساوي الذي أوقع آلاف الضحايا وخلف وراءه منطقة موبوءة حتى اليوم، لتتحول الطاقة التي أرادها الجميع إلى رعب يخافه الجميع. واليوم يعيش العالم الرعب النووي من جديد، وهذه المرة ليس بسبب مفاعل أو حادثة خارجة عن سيطرة البشر، وإنما رعب من حرب نووية قد تندلع في أي لحظة وتمسح الكثير من المناطق وحتى الدول.
اليوم.